السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عايزة بقى اوريكم الشتاء فظيع النهاردة بجد. والشوارع عندنا بحر، يعني اللي ما راحش البحر السنة دي ينزل يوم في المية. انا والله العظيم طالعة انا وجوزي مستحمين من تحت. لا والرعد بقى ايه، مش قادرة اقول لكم بصراحة. ربنا يا رب يلطف، واحنا بقى عشان في الدور كمان السادس. صوت الرعد جامد جدا، يعني حاسة ان انا قاعدة جنب السما. ربنا يلطف بينا يا رب، وربنا ييسر الحال. وعايزه اقول لكم والله العظيم وانا جايه انا كنت لابسه جزمه بوت، انا الميه دخلت لي جوه البوت. تخيلوا انتوا بقى الميه كانت عامله ازاي. مش قادره اقول لكم على المنظر. وغير بقى الرعد كل شويه. لا بصراحه ايه، هو الشتاء حلو، انا بحب الشتاء احسن من الصيف. بس بصراحه يعني هو صعب النهارده قوي. ربنا يا رب ييسر الحال يا رب، ويسترها على المسلمين جميعا وعلى المسيحيين يا رب وعلى كل الناس. وربنا يسلم. يعني بصراحه الجو صعب قوي. يا رب يعدي النواجي على خير. آه، بصراحة صعبة قوي، ورعد بقى وبرق مش قادرة اقول لكم. ربنا يسلم يا رب، ربنا يسلم ويحفظ مصر يا رب. والله يا جماعة اللي ساكن في العالي يعني ربنا يكون في عونه بجد، والله العظيم يعني انا ما كنتش حاسة بالسكنة قوي، غير بصراحة لما بيحصل موقف زي كده. بتحسي ان انت جنب السما. ربنا يسلم يا رب. ربنا يسترها علينا يا رب جميعا وعلى كل أمة مصر يا رب جميعا، الأمة المسلمة والمسيحية يا رب. وربنا يلطف. شايفين البرق؟ شايفين؟ ربنا يسلم يا رب. سامعين صوت الرعد؟ سبحان الله، دي فعلا يعني من ربنا، سبحان الله يا رب. على فكرة هو الشتا ده بيبقى ساعات خير من عند ربنا كتير يعني، بالنسبة للفلاحين والزرع والكلام ده. بس طبعا في مصر بالنسبة للشوارع وكده صعبة قوي، المنظر فعلا صعب والله العظيم. انا عايزة اقول لكم الناس بتعوم في الشارع. قسما بالله الناس بتعوم في الشارع. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، متنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناة. وكنت معاكم سماح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.